السلام عليكم، معكم عبد الهادي ميري. اليوم غنشوف واحد لا فيديو اللي كيهضر اون جينيرال على لو سيستيم دو refroidissement et لو سيستيم دو lubrification. في هاد لا فيديو غنشوفو لو circuit de refroidissement, le contrôle et l'entretien du circuit de refroidissement, le circuit de lubrification, le contrôle et l'entretien du circuit de lubrification, le circuit de réaspiration des vapeurs d'huile. Donc أول سيستم غنشوفو ولا أول circuit c'est le circuit de refroidissement, نظام التبريد. نظام التبريد الدور ديالو هو إخراج الحرارة الناتجة عن اشتغال المحرك باش يكون عندنا واحد الضمان ديال اشتغال جيد ديال المحرك، وما يكونش عندنا واحد ارتفاع درجة الحرارة غير عادي، يعني السير شوف ما يكونش عندنا واحد السير شوف ديال الموتور، وما يكونش عندنا واحد التضرر ديال الأعضاء الميكانيكية ديال المحرك، ما تكونش عندنا لا ديتيريوراسيون دي بيس ميكانيك. هاد نظام التبريد كيتكون من مجموعة ديال العناصر. العنصر الأول كيتسمى لا بومباو. هنا في هاد الفيديو عندنا لا بومباو مضخة الماء، عندنا غادياتور، عندنا تيرموستا، عندنا فاز ديكسبانسيون، عندنا ليغوتيرم دابيتاكل او لا غادياتور دو شوفاج. هنا كل اليمون بوحدو، هادي غادياتور دو شوفاج او لا ليغوتيرم دابيتاكل. عندنا فاز ديكسبانسيون، دونك سي ان ريزيرفوار دو كي بيرمي لا ديلاتاسيون دو، كيبقى فيه واحد ليسباس خاوي على حساب لا ديلاتاسيون دو لو شو. عندنا تيرموستا كتسمح لنا بغلق او فتح دارة الماء. مضخة الماء اللي هي لا بومبا كي اسيور لا سيركيلاسيون دو دون لو موتور اي فير لو رادياتور. عندنا لو رادياتور اللي هي مبدل حراري ايشانجور تيرميك ار او. دونك هاد النظام هذا ملي كيكون الماء بارد، لو او ليكيد دو فوديسمون كيدور غير في الموتور بوحدو، ما كيمشيش للغادياتور. ولكن ملي كترتفع درجة حرارة المحرك ودرجة حرارة الليكيد دو فوديسمون سائل التبريد، سائل التبريد كيمشي حيت الترموستا كتقوم بفتح دارة الماء، والماء كيمشي الرادياتور كيبرد وكيعاود يرجع للموتور، وكيبقى واحد لو شونجمون دو لو شو بار لو فروا. هاد العنصر هذا هي لا بومباو، كتكون اونطريني بار كوروا، يعني كيدورها الموتور بواسطة ديك الكوروا، اما داكسيسوار او لا ديستريبيسيون. هاد لا بومباو الدور ديالها سي اسيغي لا سيركيلاسيون دو دون لو موتور اي فيغ لو رادياتور. هي عنصر مهم في نظام التبريد. العنصر الثاني هنا هي لا تhermostat. thermostat utilise des cires de la table qui provoquent l'ouverture du circuit d'eau. يعني كالدور ديالها انها تقوم بفتح هاد دارة الماء، يعني ملي كترتفع درجة حرارة الماء كتقوم بفتح آه، الدارة لو سيركوي، وكيمشي الماء السخون كيمشي للغادياتور باش يبرد، ومن بعد الماء بارد كيدخل للموتور. العنصر الموالي اللي هو لو غادياتور هي مبدل حراري ار او. الدور ديالها انها كتقوم بتبريد سائل التبريد او تبريد الماء عن طريق الهواء، يعني البرد كيدوز اترافير هاد لو غادياتور. وعندنا لو موتو فونتيلاتور كتقوم بعملية تسريع تيار الهواء. كيكونوا واحد لي كابتور دو طومبيراتور اللي كيعبروا لا طومبيراتور، كيميزيرو لا طومبيراتور، كيصيفطوا لانفورماسيون كالكيلاتور باش كومودي الموتور فونتيلاتور. عندنا العنصر اللي هو لا فاز ديكسبانسيون، سي ان ريزيرفوار دو كي بيرمي لا ديلاتاسيون دو. الدور ديالها انها كتسمح بلا ديلاتاسيون ديال هذاك الماء الساخن، حيت الماء كما كنعرفوا كيديلاطا ملي كترتفع درجة الحرارة ديالو. دونك هي كيبقى فيه واحد ليسباس خاوي باش من هذاك السائل التبريد اولا الماء ملي كيسخن كيقدر يديلاطا وما يكونش عندنا واحد البروبليم في لو سيركو. ولكن البريسيون ديالو ملي كطلع كيكون عندنا واحد كلابي دو سيكوريتي في البوشون. البوشون كيكونوا فيه دو كلابي دو سوبريسيون اي كلابي دو ديبريسيون. يعني الا كانت عندنا لا ديبريسيون في السيركو كيخدم، ولا كانت عندنا سيربريسيون يعني كيخدم. نشوفوا واحد ليكزيرسيس هنا غادي نوميو هاد لي زيليمون. دونك نومي لي زيليمون ou bien identifier chaque élément. هنا في الاول عندنا لا بومباو، bien sûr la pompe la vase d'expansion، thermostat، عندنا radiateur.
Donc, la chaleur dégagée par un moteur thermique doit être évacuée afin d'assurer le bon fonctionnement des moteurs sans surchauffe ni détérioration. يعني الحرارة الناتجة عن اشتغال المحرك، يعني خاصنا نقوموا بالإيفاكياسيون ديالها باش يكون عندنا اشتغال جيد ديال المحرك وما يكونش عندنا ارتفاع درجة الحرارة وما يكونش عندنا واحد التضرر ديال أعضاء المحرك. Le cycle de refroidissement est constitué d'une pompe à eau, un radiateur, d'un thermostat, d'un vase d'expansion et d'un aérotherme d'habitacle كيتكون من مجموعة ديال العناصر اللي هما هادو. ملي كيكون عندنا الموتور بارد لو موتور فوا لي ليكيد كيدور غير في الموتور، ملي كيكون عندنا الموتور سخون لو ليكيد refroidissement كيمشي للرادياتور. La pompe à eau entraînée par courroie. Thermostat qui donne l'ouverture fermeture du circuit d'eau vers le radiateur. Radiateur qui donne la dissipation de la chaleur. Maintenant, le volume du liquide varie en fonction de la température du moteur. Donc, le circuit doit être hermétique et sous pression qui compte pour augmenter ou bien élever le point d'ébullition d'eau. باش نرفعوا من ديك النقطة ديال l'ébullition d'eau. Le liquide de refroidissement doit résister au gel à chaleur, protéger le circuit des dépôts et préserver le moteur des risques d'oxydation. يعني هذاك سائل التبريد خاصو يكون مقاوم للتجمد ومقاوم للحرارة وخاصو يحمي لينا السيركوي وما يكونش عندنا لي ريسك ديال لوكسيداسيون التأكسد. يعني ما خاصوش يخلي لي بيس ديال الموتور او بيان لي بارتي انترن ديال الموتور يعني يصيبهم الصدأ ولا l'oxydation تأكسد. خاصنا ضروري نحترمو لي كونسين دو سيكوريتي وحتى لي كونسين ديال مانيبيلاسيون سيغ لو سيركو دو refroidissement لوسكو لو موتور ايشو. يعني ملي كيكون الموتور سخون خاصنا نردو البال خصوصا البوشون ديال الفاز ديكسبونسيون. يعني ماشي تجي وتحل البوشون كيكون الموتور سخون وكتكون سيركوي سو بريسيون كيكون تحت الضغط، يعني يقدر يوقع واحد ليفاكياسيون ديال l'évacuation de l'eau chaude. Un dysfonctionnement du circuit de refroidissement entraîne une montée de température du moteur pouvant entraîner des dommages sérieux. إلا كان عندنا شي بروبليم في نظام التبريد الحرارة ديال الموتور كترتفع. باغ اكزومبل إلا كان عندنا النيفو ديال ليكيد refroidissement هابط، يعني كيكون عندنا فويت دونك ضروري خاصنا نديرو تيست دو فويت. دونك سيتين pompe pour tester les fuites et la pression du circuit de refroidissement. Donc, il faut effectuer une purge de circuit de refroidissement après chaque ouverture du circuit. Donc, إلا فتحنا السيركوي بدلنا شي كومبوزون أو لا حلينا لي ديوريت خاصنا نديرو لوبيراسيون ديال بيرج باش نحيدو الهواء من السيركوي، حيت إلا بقى البرد لداخل بقى لير غيكون عندنا واحد البروبليم ديال manque d'efficacité de refroidissement. Donc, quelles sont les propriétés du liquide de refroidissement? liquide de refroidissement يعني ندوزو هاد التمرين نشوفو لا بارتي الأخرى. Dans quelle documentation se trouve la périodicité de remplacement, etc. Le liquide de refroidissement doit résister au gel et à la chaleur. خاص يقاوم لينا تجمد الحرارة، خاص يحمينا الأعضاء ديال المحرك. Il faut toujours respecter les consignes de sécurité lors de manipulation. خاصنا نحترمو قواعد السلامة ونتبعو لي كونسين ديال الكونستريكتور ملي نبغيو نخدمو في لو سيركوي وهو سخون. الا كان عندنا شي بروبليم ديسفونكسيونمون ديال السيركوي دو refroidissement غيكون عندنا واحد ارتفاع درجة الحرارة اللي تقدر تعطينا واحد الأضرار اللي كبيرة، تعطينا دي دوماج او نيفو دي موتور. ومن بعد خاصنا نديرو لا بيرج. كنتمنى ان لا فيديو يكون فادكم ولو بشي حاجة بسيطة، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. السلام عليكم.